السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في العملية الأخرى ديال ليكزيرسيس نيميرو 3 إيكواسيون ديفيرونسيال باش نديرو ليها لا ترانسفورماسيون دو لا بلاص. دونك حنا في العملية الأخرى. دونك العملية الأخرى y de prime de t plus 4y de t égale à 2h de t avec y هادي راه y de 0 égale à 0 et y prime de 0 égale à 1. دونك نبداو على بركة الله. أول حاجة كالمعتاد يعني دونك y de t y seconde de t égale à p facteur de p y de p moins y de 0 moins y prime de 0. Donc y prime de 0 égale à 1, y0 égale à 0. Donc شنو p au carré p fois p y de p moins 1 moins 1 moins 1 avec y de t. هنايا راه ماشي كتساوي هادي راه لا ترانسفورماسيون ديالها دو لا بلاص لا ترانسفورماسيون دو لا بلاص y de t égale à quoi يعني دونك y de p مباشرة la transformation de la place ديال 2h de t égale à quoi égale à 2 divisé par p 2 constante h de t échelon يعني الفونكسيون ديالها هي شنو la transformation de la place ديالها هي 1 divisé par p. دونك غادي نعوضو في المعادلة ديالنا يعني شنو غتكون هنايا راه كاينه ماشي تساوي كاينه بليس donc y seconde هي p au carré y de p moins 1 plus 4 fois y de t 4 fois y de p égale à 2 divisé par p. غنديرو لواحد لهاد الجهة يعني شنو غتكون وغادي نعملو ب y de p facteur de p au carré plus 4 égale à 2 plus p divisé par p. ديت واحد لهاد الجهة وقديت المقام. دونك هذه هي دابا غادي نكتبو الفوق شنو كتساوي y de p باش نخليو ليسباس فين غادي نخدمو. دونك y de p égale à quoi 2p divisé par 2 facteur de p divisé par p facteur de p au carré plus 4. C'est très bien. Donc p 2p plus p au carré plus 4 شنو كتساوي دونك الا جينا نديرو ليها دي الطاق غنلقاو نيجاتيف غيكونوا دو سوليسيون يعني شنو غتكون هذه هي بليس 2 جي فاكتور دو بي او كاري بي عفوا موان 2 جي يعني متطابقة هامة رقم 3. دونك شنو غتكون بي او كاري موان 2 جي او كاري موان غتكون موان 2 جي يعني موان 4 جي او كاري جي او كاري هي موان 1 دونك غتكون بليس 4. دونك هادي ايكالا ا divisé par p plus b divisé par plus 2p plus 2g plus c divisé par p moins 2g. دونك يعني شنو غادي نديرو كما العادة ديتيرمينو ا ديتيرميني b نحدوهم بجوج ديتيرميني دونك ا ايكال المقام ديالها اللي هو p فوا y دو p avec l'épaule p égale à quoi هنا 0 l'épaule هو 0. دونك p الى ضربتو في هادي غنضربو في هادي نخليو هادي حسن يعني غتكون بليس p divisé par p au carré plus 4 avec p égale à 0. دونك الى درنا p égale à 0 2 هنا 0 مشات هنا 0 مشات يعني 2 divisé par 4 égale à 1 demi. دونك a égale à 1 demi. ها حنا حددنا له a دابا غادي نحدو لو b. دونك b égale à quoi c'est très bien égale à y de p fois p plus 2g avec p égale à quoi moins 2g يعني كنحلو هذه p plus 2g égale à 0 donc égale à moins 2g égale à quoi
إلا ضربنا هنا في بليس دو جي دونك اش غتبقى 2 بليس بي ديفيزي بار بي فاكتور ديال بي موان دو جي. انا ضربت في بي بليس دو جي غادي نعوض هنا بموان دو جي 2 موان دو جي ديفيزي بار بي يعني دو جي كنعوضو بموان دو جي موان دو جي عفوا يعني موان دو جي فاكتور دو موان دو جي افيك موان دو جي موان 4 جي دونك 2 غتمشي مع لي 2 اللي كاينه لتحت غتبقى 1 موان جي لي موان افيك لي موان مشات دونك شنو غادي تبقى 4 جي او كاري 4 جي او كاري موان 4 دونك ايكال ا كوا موان 1 demi moins 1 divisé par 4 ماشي 1 moins 1 divisé par 4 plus g divisé par 4 donc غادي هي b égale à moins 1 divisé par 4 plus g divisé par 4 دونك احنا حددنا g دابا غادي ننتقلوا ل c c égale à quoi égale à كما العاده دونك y de p fois p moins 2g هاد المره moins 2g avec p égale à 2g الا حليت هذه 0 غتعطيك 2g دونك باش تعرفها يعني لي بول باش تعطيك هذه 0 خاص تعوض هنا ب 2g غتعطيك 0 دونك الا ضربت y de p في 2g شنو غتبقى 2 plus p divisé par p facteur de h de p plus 2g avec p égale à 2g دونك غادي نعوضو بها 2 plus 2g و p هنا 2g هنا 2g avec 2g égale à quoi 4g donc égale à quoi 2 avec les 2 غتمشي غتبقى 1 plus g divisé par هنا g avec g غتكون moins 4 donc égale à quoi moins 1 divisé par 4 moins g divisé par 4 donc c égale à moins 1 divisé par 4 moins g divisé par 4 دونك حددنا c دابا غادي ننتقلو شنو كتساوي دونك y de t في لا دومين طومبوريل ايكال ا كوا كتساوي a ان دومي ها هي تاع القوس a ان دومي فوا اكسبونونسيال لي بول فوا تي اكسبونونسيال يعني لي بول فوا تي لي بول هما ايكال كوا ايكال 0 دونك 0 فوا تي exponentielle de 0 égale à 1 plus b quoi moins 1 divisé par 4 plus g divisé par 4 exponentielle ديال لي بول ديالها اللي هو هذا شنو لي بول ديالها شنو يعني moins 2 gt plus moins 1 sur 4 moins g c يعني هذه راه هي c moins g sur 4 fois exponentielle les pôles ديال هاد c شنو هو 2g donc 2gt fois h de t donc égal à quoi 1 demi غادي نخليوها moins 1 divisé par 4 غادي نعملو بها عندنا شنو عندنا هنايا exponentielle moins 1 divisé par 4 exponentielle de gt plus يعني موان هنا نعملو بهذه هاد ان 4 مع هاد ان 4 غادي نعملو بها غتجينا اكسبونونسيال بلس 2 جي بلس اكسبونونسيال موان 2 جي تي افيك غادي نعملو بموان جي ديفيزي بار 4 غنديرو موان جي ديفيزي بار 4 عامل لي اش اكسبونونسيال 2 جي تي مي هنا كاين عندنا بلس جي ديفيزي بار 4 داكشي علاش الموان افيك الموان غتعطينا البلس اكسبونونسيال moins 2gt fois h de t دونك هادي شنو كتساوي كوسينيس دو تي وهادي ايكال كوا دو جي سينيس دو تي هادي راه باينه هاد العلاقه راه معروفه لان كوسينيس دو تيتا ايكال اكسبونونسيال g θ plus exponentielle moins g θ divisé par 2 sinus θ شنو كتساوي عاوتاني sinus θ إيكالا هنا كتكون الموان وهنا كتكون جي اوكي يعني g θ moins exponentielle moins g θ divisé par 2g دونك كنظن بلي انها راه واضحه دونك y de t
égale à 1 demi moins 1 divisé par 4 هذه 2 عفوا 2 cosinus θ لأنها divisé par 2 cosinus θ donc 2 avec les 1 divisé par 4 égale à quoi 1 demi cosinus de 2t يعني هذه عملت دوت cosinus يعني غتكون 2 divisé par 4 اللي هي moins 1 sur 2 cosinus دونك هنايا هذه غنعوضها بالسينيس يعني موان ولكن موان افيك جي فوا جي هي جي او كاري دونك غتكون بليس جي يعني غتكون بليس 2 ديفيزي بار 4 هي 1 سير 2 سينيس دو تي فوا اش دو تي دونك هذه هي لي فونكسيون ديالنا كما تشوفوا هي يعني لا ترانسفورماسيون دو لا بلاص ديال هاد ايغريك دو تي ها هي ترانسفورماسيون دو لا بلاس موان زا ديالها راه هي هادي كانت في الدومين فريكونسيال دونك تيمبوريل دونك نتلاقاو الفيديو الجاي غادي نبداو ان شاء الله ليكزيرسيس 4 دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.